نشرح لك الكونتراكسيون جاريف با نشرح لك شنو هي اون كونتراكسيون. انا قلت لك كنت كنحسب راسي كامله كنتصدر، جاريف با لوكاليزي لا دولور فين كاينه بالضبط. كيضرني الباسان، كيضرني لو با دو دو، كيضرني لو با دو فونتر، كنحس براسي مخربقه. كنمشي ونجي ما عارفاش شنو ندير. تلفت. وي بابا وي بابا وي بابا جو سوي لا ماما حبيبه. انا كبيره. تلفت تخربقت. ما كاينش لو سوتيان، ما كاينش لا ساج فام. جي با انفي دو لابلي باسكو بور ال سي ريان دو تو. كتقول لي مازال دابا ما كاين والو مازال. خصي قولي لي شي حاجه اخرى. دوكو جيفيت لابلي ولا انني نقول لها اجي ولا نستنجد بها، عارفه انني ما غتقولش لي شي حاجه اللي غتابيزيني غير اللي غادي تزيد تخلعني. دونك ساج فام خليها بلاصه ماني ما ندير بها دابا. مي ا سارتان مومون صافي بديت كنين كنمشي ونجي في لا شامبر كنين صافي كندير بحال هكا. كلمه سمعتني لا ساج فام وجات. دون انا ما عيطت ليها ما والو، مي جات. قالت لي مالك؟ قلت لها راه كنحس بلي كونتراكسيون داكشي. قالت لي شتي؟ قلت لك ارتاحي وهذا باش هذا راه غتجي دابا غتزرب عليك طاطا. بون قالت لي شوف انا غادي نقلبك، اجي نقلبك. لو مون اللي غتقلبني قلت لها عافاك. بغيت ندير بيريدورال، ما بقيتش كنحس براسي هي هذيك ندير بيريدورال. قالت لي لا ما عندك ما ديري بيريدورال، ما عندك ما ديري بيريدورال، عندي ما دير بيريدورال. بحال كنهضر ليها على شي حاجه شي حاجه بيريدورال، بحال شي حاجه زعما خضره فوق الطعام ولا شي حاجه كتهضري على شي حاجه مي با ديسپوني. قالت لي بلاش ما عندك ما ديري بها واحد شويه وتقول لي واخا تبغيها ما كاينش انستيزيت وما يجيش زعما كيف داك ليطا اللي كنت فيه، ما فيا ما نهضر ما فيا ما نسول. بحال تصرفقاتني وانا سالفه مع راساتي ما لقيت ما نقولها شنو نقول لها. ولا بدات كتقلب فيا هي ديك الساعه. والله كتقول لي هانت راكي مفتوحه دابا 5 شديري بلا بيريدورال سي ترو طار. اولا 5 ياك عاد كنت 3 عيطات الميدسان قالت لي راه واصله ل 5 وداكشي. بيتيتر كلي ديري لها السيروم وهذا. جبت لي واحد السيروم لا ناري ما طورتوري. بدات كدير ليا مشات ليا لا طراس اللي كانت عندي هنا باسكو شي سيمانات في عندي هنايا طراس زرقاء. بقات كتحاول العرق ديريها ما عندكش العرق وهي ستريسي وكتستريسي فيا وانا فيا لا دولار. حمقاتني. مي اونفان الى ريوسي انها دير هذه فلاما. قالت لي انا ندير لك سيروم وندير لك سباسفون وقيلا سباسفون ليكيدو. قلت لها شوف انا راني واحده سباسفون خديتها وحده في الدار وحده فاش يلاه جيت كنت عندي ودرتها باسكو باش تخفف عليا هذا. قلت لي ماشي مشكل. قلت انا غير قلتها لك باسكو دابا انت درتي لي سباسفون غيكون بزاف ديال الكونتيتي ولا شي. قالت لي نون با ما كاينش مشكل وهذا قالت لي وراه هي تما فين قالت لي وراه داكشي علاش بونس كو هي عاونتك انها طرالك ديلاتاسيون ديال لو كول رابيدمون. دابا وحده مش عارفه او قالت لي مفتوحه تقريبا 5-6. لا بيريدورال سي با بوسيبل بالنجم ما كاينش ما يمكنلوش يجي. مبقيتش قادرة نصبر في يدي دولار. كنتمنى كلشي يدوز دغيا نولد دغيا حيتاش مبقيتش قادرة نصبر. الصعب حاجة مبغيتش نبكي باسكو البكاء تيزيد عليا في الدولار. كنحاول نكون نشرب، كنحاول نكون بوزيتيف
كلشي غادي يدوز طريقه. جات عاوتاني عاودت قلباتني. الوغ لا ما سولتهاش شحال وهي ما قالت لياش، مي لا رابيديتي ديال الموفمون ديالها بيناتني بانني انا زدت حليت كثر، بيتيت خسات ولا شي حاجه. ان بو بلو جو سوفر لو مارتير، جيت نحس بواحد الوقت المهبط مني. وانا نصوني على لانفيرميير لا ساج فام، هي تجي قالت ديك الساعه ملي جات لا بيرت دي زو، ديك الساعه عيطت للطبيب، قالت لي هو الطبيب جاي، هانتيا عيطي لطو ماري، غادي نهبطوك لا سال داكوشمون، خصو ضروري يشوفك قبل ما تدخلي لا سال داكوشمون. الدنيا والزمان هذا باخا لا فراز. واش نتي انسان كيتقطع والمورال ديالو زعما في الارض ولي سول، وهذا وتجي نتي من الاخر تقولي الدنيا والزمان هذا، الدنيا والزمان هذا توتي بوسيبل. المراه تقدر تدخل تولد تموت تطرى لها شي حاجه، بيبي طرا شي حاجه. Oui, mais c'est pas le moment de dire ça. C'est pas le moment de dire ça. En plus que ça, on s'est dit au revoir avec mon mari في الاول. ça y est, ما كاين لا غادي يجيو نعاودو داك au revoir وانا في ديك الحاله. دونك هاد اللقطه هادي صراحه ما عندها حتى شي معنى. بورطون عيطت ليه باسكو ديك الساعه اللي قالت ليا كنقول نوضوني، جابوا لي داك الكرسي، داك لا شيز غولونط. غير كتشوف ديك لا شيز غولونط كتحس براسك بحال فيلم ديال ساو. كاش نقول لهم غير خليوني نهبط غير على رجلي خوتي، انا هبط انا ونتمشى على ديك لا شيز غولونط تخلع. جاتني اون بانيك ما بين عيطي لراجل كيجي غنطلو الطبيب جا طاطا وعرفتي، وهادشي كامل كيتقال ليا بواحد لا فاسون لو طون فيها ديال لو ستريس، واحد لو طون دو ستريس، داكشي انكرويابل. وداكشي بالزربه حاجه مورا حاجه سكي سوبر بيان. الحاجه اللي طرات هو ان كلشي داز بالزربه تالمون. بابا قال لي ضربتي الريكور العالمي في الولاده، سكي سوبر بيان. تساليت وجلست مع راسي وقلت تيا هذيك لا رابيديتي خلاتني ما نعيش داك لوغور مده طويله. على ماما غي طار ما بين انا ما عيطت ليه داك الوقت، كان كيطلعوني في لاشيز لو طون اللي غادي يهبطوني. تصور جا عندي في لاسانسور تلاقيتو في لاسانسور، ما في صال داكوشمون ما في لاصال فوق، تلاقيتو في لاسانسور. حبسات هذاك لاسانسور في الزيرو حيتاش لاصال داكوشمون موان 1 وانا كنت واقيلا في 2 جوبونس. انا حنا في الهبطه حبساتو في الزيرو، بلوكاتو في الزيرو. دخل عندي ماما غير شفتو c'était très dur. alors في l'ascenseur مسكين نقني كنت كناخذ انا كنقول له راه سي تري ديفيسيل، là je peux pas, c'est très difficile. راني مقصحه بزاف نقولها هو مسكين كيقول لي tu peux le faire. هادي c'était très bref. même pas quelques secondes صافي تقولي لا ساج صافي خرج صافي باركه. alors que صافي باركه. pourquoi عيطتي ليه كاع؟ بلاش ما نعيطوش ليه. انا هذيك اللقطه غير زادت ازمتني كثر. انا مشى ماما غير خرج كملنا لا ساكوشمون. كنشوف غير لقطات باسكو جو سوي دون تو مي زيتا كنشوف مي الحاجه اللي كتدخل دماغي غير لقطات. وصلت ل 10 تخيلوا معايا ما بين 11 ديال الليل ديك الساعه 2 ديال الصباح اللي كندخل فيها لا صال داكوشمون من 2 ل 10 alors que logiquement حسبوها نتوما الا قلت لكم لا موين ديال لوفرتور ديال لو كول ça se passe 1 centime chaque heure. حسبوا ليا فوقاش كان ممكن انني نولد. بوبي انا لو ميدسان قالت ليه راه باقي شويه ما هبطش، قالت ليه لا ساج فما راه باقي راس ما هبطش داكشي شي شويه تسناني لو ميدسان حتى جاتني واحد الكونتراكسيون. هو يدير شي مانيبيولاسيون، خشى يديه ودار شي مانيبيولاسيون.
عرفتي على خوتا غوت كان ماماغي كيتسنى برا، قال لي داك الغوته اللي غوتي راه ما مرضني من سمعتها. قال لي داك الغوته ديال شي واحد كيعذبوه. ما قدرتش البارح نكمل التصوير دوكو حبست حتى اليوم عاد كملت. دونك بانت لكم شي حاجه تبدلات من بلاصه ولا انا تبدلت، ساشي كو سي لو لوندومان. وماي من بعد قال لي سمعت هذاك داك الغوته ما عرفت من ندير. بكيت، قال لي بكيت، قال لي وكنت غادي كنت بغيت ندخل عندك. من مورا ديك الغوته حسيت براسي شحفت، حسيت براسي حلقي تمحى. بقيت كنقول ديك لا فام عطيني عافاك ما قالت لي مكاينش الماء. heureusement je conseille de faire ديو معكم شي سبراي فيه الماء. من الاحسن يكون ماء ورد ولا ماء الزهر. ماء ورد اللي يكون ممكن يتشرب، ماشي يتشرب واخا يدخل الفم ماشي مشكل. كان ديت معايا ماء الزهر تو سامبلومون درت واحد السبراي وفكرت انني نهبطو معايا. كنت مهبطه التليفون ومهبطه الماء ديال السبراي. منين هبطت انا مبقيتش عارفه فين هو التليفون فين هو داك الماء. مي لا تشفى معقلات على اساس انني هبطته معايا وقالت لي واخا انا نجيب لك هذاك السبراي اللي هبطتي معاه. دوكو درتو ليا هكا في وجهي، درتو ليا في لساني الا اوب اون كومونس. قال لي انت غادي تجمعي النفس ديالك مزيان، جمعيها في صدرك و صايي tu commences à pousser. ما تخرجيهاش لينيرجي اللي غادي تخرجها كوم زعما كاكسبيراسيون تخرجها كوم بوسي تدفع. تري بيان اون كومبري. شدي هنا شدي هنا يدك هنا يدك هنا هادشي كامل انا كنعاود لكم دابا اليز سون بروبليم. مي داك الوقت كنت تيريفي. شديت بدوك اللعيبات فريمون بحال شي كرسي ديال لا طورتور، بحال شي كرسي ديال اللي تيعذب. اولا كرسي ني با كونفورطابل دو تو، جا ماشي كرسي داك لو لي ديال لاكوشمون. المهم تيكون هو لي الونجي، تكون ان بتي بو انكليني. كونتراكسيون كومونس اي جو سوي dans un autre monde. عرفتي داك لا كونتراكسيون فاش كانوا كيبداو كان بحال غادي طرا شي ترانسفورماسيون، بحال انا غنولي شي كائن واحد اخر ولا كاريمون نيت راه غادي تخرج مني شي حاجه. الي بوس لا ماشي هكا تو بوس لا طلع راسك لا بط راسك لا ما تجلسيش لا ما تجيش عندي طلع الفوق صداع جينيكولو كيغوت لا زاج فام كتغوت وانا كنغوت فريمون. سيتي ترو ديال الصداع، سيتي بزاف ديال الهضره وبزاف ديال الصداع. سيتي با شنو نقول لكم ماشي enfin je comprends parce que l'état ديالي داز مزروب. الجينيكولوج خصو يخرج الدري غابيدمون باسكو الدري خصو يخرج لا ساج فام دو باز اي ستريسي دونك ولات الحيله في ديك لا سال داكوشمون. جو بوس نو با كوم سا. انا ستريسيت حيت ما بقيتش عارفه راسي كيفاش غادي ندفع. فيما اشاك بوسي كيقول لي الجينيكولوج كون شي حاجه كيصححها بالستيلو احمر. لا ماشي ما هبطتي لا طلعي لا هزي راسك لا ما تلوحيش راسك اللور لا. en général ce que j'ai compris في داك ليطا ديالي اللي كان ديك الساعه استريك هو انني خصني ندفع، خصني نشد في هذاك القبضات. رجلي يبقاو ايكارتي باسكو فاش كنبدا ندفع بكثره داك الحر رجل الكابيه كيبداو يقربوا لبعضياتهم الوغ كو خص رجلين يبقاو ماكسيموم ايكارتي الوغ كو سي با مون بروبليم. هادوك اللي هنا ولينا يشدوا لي رجلي ولا شي حاجه باسكو انا ما كايناش هنا ما خصهم يبقاو ايكارتي. لا بوسير تكون لو بلو لون بوسيبل c'est-à-dire داك النفس اللي انت كتخرج خاص تكون طويله. وانايا جيتي ايسوفلي وما عنديش السفل اصلا ديك الساعه. كان غير كان انسبيري مزيان ولكن ليكسبيراسيون بحال كدوز دغيا الوغ كو سي با سا. خصو يكون خاص ليكسبيراسيون تكون طويله. شنو كان كيطرا لو بيبي كيخرج كينزل كندفع وبحال انا ما كنكملش تالمون تنوصل لواحد البلاصه
كيعاود بحال كيطلع ليهم شي شويه، دونك تيتجنن جينيكولوج تقولي لو بيبي سو فاتيك عيا الاكسجين ديالو نا alors que je comprends que c'est faut faire vite etc ولكن fallait plutôt me motiver. Et même si c'est la façon de motiver les femmes هكا زعما كنخلعوهم شويه باش يعطيو الماكسيموم، ولكن ماشي حتى لديك الدرجه تقول لها غير البيبي ديالك راه سخف، البيبي ديالك راه مابقاش عنده الاكسجين، تكون شي انتر 20 et 30 minutes جو سي با اكزاكتومون. وانا كندفع كنسترا واحد شويه، عاوتاني كتجي لا كونتراكسيون دفع اتل بوين. واحد الوقت كانوا داروا لي داك سما جيني سما بوكو جيني ديك اللعيبه ديال الاكسجين كيحطوها لك، كاين داكشي ديال الافلام جونغ ديروا لي ماسك ولا شي حاجه اللي تبقى شاده بلاصه، هذيك اللعيبه تحطوها لك هنا وكتقطح ليا مني في كتزيد تعصبني كتزيد ستريسيني وانا ما مسالياش ليها. خصني هذا كيقول لي جينيكولوج ريسبير تري بيان، دخلي الاكسجين للبيبي هذا، وكيشوف واحد ليكرون او ميم طون كوم كوا هذاك ليكرون انا ما كنشوفوش بحال حدايا هنايا، وهو كيشوف فيه وكيبقى يقول لي يا البيبي سخف، البيبي كيسخف. باقي يدي نجبدو كنج بيتيتر كنت كنتسنى ان نقول ليا وي ستو بور ترافاي، ولكن كثر من هكا خصنا نخرجوا البيبي، خصنا هذا بيتيتر. انا هذه هي الهضره اللي كتموتيفيني داكشي اللي كنت فيه انا ماشي كامل اللي عرفت لكم فيه انا. ودوك جوج بوسي الاخرانيين 16 ديال الوحش انا لا البيبي راه قريب يخرج، مي انا الجهد ديالي ما بقاش قادر يدفع اكثر ما انا كندفع. او سولون لو جينيكولوج البيبي سخف، enfin ماشي كاع سخف مي حتى هو عيا وخصو يخرج. هذه هي ليطا اللي كنت فيه ديك الساعه. الوغ تفضلي يا مدام ساج فام، عاوني سيده باش نخرجوا هاد بيب. الوغ جات من مورايا طلعت في واحد ستيب، واحد اللعيبه طلعت فيها انا، غير جاتني طلعت رجليا كانوا هنا شويه ولاو هنا، طلعت شي حاجه ما ديك ستيب انا ما شفتهاش واحد الوقت راسي ولا اونتر لي جامب ديالها. وهاد العمليه اللي دارت بور بوت انها تعاوني. كيفاش غادي تعاوني؟ غادي تدفع البيبي من مانيبيولاسيون ديال يديها من فوق من كرشي فيها، جابتو حطيتها بحال دابا هادي كرشي، حطيت بحال هكا وبدات كتدفع البيبي. انا كندفع وهي كتبقى تدفع فيه باش يخرج. الوغ ديك الدفيه اللي تدفع 4 ايام من مورا ما ولدت وانا ضلوعي كيضروني، حسيت بضلوعي بحال تهرسوا. ولا سوري سور الغاتو في الاخر لا ديرنيير كونتراكسيون كندفع ماكسيموم صافي. انا حسيت بها هذيك هي لا ديرنيير، خرج البيبي ولا ما خرج، باسكو حسيت بالكور ديالي ساي انا غلاشي ولا هو غيلاشيني ولا شي حاجه بحال هكا. هذيك البوله اللي كانت قدامي ولا كيبانوا ليا منها بزاف البولات، هي ولات بزاف البولات. بحال بدا كيجيني الفيرتيج، بحال بديت غنغيب اي كوم كوا داكشي كامل ما كانش سوفيزون. ديك لابوسي اللي درت انا ما كانش سوفيزون، الدفيه ديال لا ساج فام ما كانش سوفيزون. جيب المقاس راك ايبيزيوتومي. بون انا ديك الساعه ما عرفتش شنو واقع، شنو دار ولا شنو ما دارش ولا هذا. حسيت الا كنتو كتسمعوا بالفاير رينج تيقول لك لي زاميريكان وداكشي تيقول كيحسوا فاش كيكونوا كيولوا كيحسوا بواحد فاير رينج، سيتادير خاتم ديال العافيه كيدوز هكا في الاخر فاش كيكون البيبي كيخرج. انا حسيت بداك الفاير رينج فاش كيكون كيدوز راسو وغادي يخرج، كتحس براسك الراس دايز وهي واحد بحال شاعله فيك العافيه، بديك العافيه هكا دايزه. جي او سو كولا اي كومون فو دير هذاك الوقت راك سور بلاص كتشوفي راسك انت غير اي حاجه ممكن يديروها لك غير تفكي
غير يخرج البيبي سور بلاص، غير يخرج، غير تسالي البيبي تزاد. كنسمعو هزوه، بقاو كيضربوا فيه شحال، وانا نقول لديك الساج فهم قلت ليها لهاديك الليل ساج فهم قلت لها مالو، انا ما سمعتوش بكا. دونك انا داك الوقت ما سمعتوش بكا. صافي بيتيتر كو ما سمعتوش بكا، كنت غادي نمشي بسلامه، غادي نغيب. جي لامبرسيون انك ساليتي لاكوشمون. الوغ لا نو، مازال مساليتيش، غتدخلي في الدوزيام ايطاب ديال لاكوشمون. تا هو اكوشمون، كاين اكوشمون ديال بيبي، كاين اكوشمون ديال بلاصونطا، خصوصا الا ما بغاتش تخرج ليك بحالي. نو مي ميرد، non mais c'est pas possible, non mais c'est pas possible, incroyable ce que je vis. ما بغاش يخرج بلاصونطا، اجي على ساج فام خرجي لها البلاصونطا بحال اللي خرجتي الدري. او بدات طلعت عاوتاني وبدات كتدفع عليا وغيسبير ودفع سميتو لو جينيكولوج تا هو كيدير دي مانيبيولاسيون وكنتقصح وجون بو بلو، جون اي مار. الجينيكولوج قال لي راه انا كندير لك البنج باش ندير لك الغاز، تما عاد فهمت بان دار ليبيزيوتومي، ما عرفتش شنو كيسموا بالعربيه. المهم ديك الفتحه اللي كيديروها باش كيحلوا منين يدوز البيبي، وفهمت انني راه غادي يغرزني. الوغ بدا جالس كيخيط، ولا ساج فام حداه كتعطيه داكشي وكيهضر معاها، هنا زيدو هنا بلاتي هادي حلي ليا هادي، ومده هو كيخيط باسكو سايي. انا وصلت لواحد الوقت اللي جو سوبورتي بلو ce qui s'est passé, je supportais plus. داكشي بزاف عليا. فاتني هوزمون ما كنتش كنحس في الاول حتى شي حاجه بيتيتر منين تعطل بدا البنج بدا يمشي واحد التخيطه ويدوز عليا بلا بنج، عرفتي. انا راني تقصحت وانت كتزيد تخيط ليا بلا بنج، راه سي ترو عباد الله، خرجوني من هنا، خصني نمشي بحالاتي. الوغ قال لي اوكي انا غادي نجيب البنج. جاب عاوتاني البنج، بحال كان باغي يكمل هو بلا بنج. جاب البنج، داروا ليا وكمل الخياطه وصافي. انا في الاخر عييت، واخا دار ليا ديك البنج من بعد بقيت كنحس صافي. واحد الوقت قلت لي عافاك بركه، عافاك بركه هذيك، ويقول لي صافي راني ساليت. جبت ديال البيبي الوغ جو لو فوا. بديت كنضحك قلت لي كوكو بيبي، بديت كنضحك. حتى شويه جابت لي التليفون ديالي وجابت لي داك السبراي كنعقل. قالت لي هاكي التليفون ديالك. ديك الساعه فين شويه لا كونسيونس وشعلت التليفون، بقيت غير كنصور داكشي اللي قدامي. الوغ هنا جو سي با اسكو سي ان جيست اللي داروه معنا ولا شي حاجه اللي كدار، مي عيطوا لمون ماري طلعوه لا شامبر بور نوز اكويير انا وبيبي. واخا غير اون سي في دي بيزو ومشى بحالاتو، مي c'était un geste réconfortant. J'avais besoin de le voir. Oui, je crois que lui aussi, il avait besoin de nous voir. C'était réciproque, je crois. Parce que lui, أنا كنت كنولد لداخل وهو peut-être كان كيولد برا. السمك c'est sûrement c'était difficile pour lui aussi. دونك كنا محتاجين هذاك لو مومون ديال نتشافو ونتلاقاو. ديالي بقى معايا واحد كيلكو بيتور، واقيلا غير واحد السويعه صغيره اللي بقى معايا فيها. جات واحد لا ساج فام اخرى اللي كتكون مقابله الوليدات، هذا قالت لي انا غادي ندير ليك باش نتيا ترتاحي.
وصافي بقينا في التليفون كنهضروا باسكو فريمون جافي بوزون دو بارلي، جافي دو بوزون دو راكونتي سكي سي باسي. ما كانش معايا راه خصني نعاود ليه شنو داروا لي. دايوغ غير دخلت انا بعداك لا شامبر، هادشي راه حتى لبستني حوايجي لتحت ودارت لي هادوك لي كوش وهذا. يلا تقولي مع راسك صافي جلست وريحت. مي هما كيخافوا من لي زيموراجي اللي كطرا من مورا لاكوشمون وداك لي غيس ديال البلاصونطا وداك الشيء. ايبا جات قالت لك راه تقلبني، واش ما غنساليوش واش ما ساليناش فوقاش غنساليو. جات قلبتني المره الاولى، المره الثانيه دوزاتها ليا ما نعستش حتى شي 5:30 6 الا روب شي حاجه بحال هكا pour se réveiller à 7h30. صباح الخير، ديت 8 وتولت. فاش فقت ما عرفتش راسي واش كنحلم ولا بصح راني ولدت. صافا صبحت مزيان. شي لا دولور في با دو فونتر بحال لا دولور ديال الريغل تقريبا، خصوصا فاش كنشرب الماء لان واخا الطمبيراتور ديال لا شامبر ولكن مع قراعه الجوج كيبقى بارد. دوكو كنشرب غير شويه حقي كيضرني باسكو جي بيان اورلي تالمون غوت. هانتوما كتشوفوا لي تراس، هادو غير دي تراس، هادشي ماشي سخان، دي تراس ديال السخانه هادي كانوا بداو كيمشيو فونسي شوفوا هاد النقيط. هذا ماسك دو غروسيس هاد اللعيبه وابخي لي تاش دي تاش بارتو. مع هاد الفيروس وهاد الكونفينمون اللي حنا فيه وهاد لو ستريس. بزاف الناس خدامين في لوبيتال بصح كنستريسي، كيعيشوا ستريس كل نهار، كتحس بهم انهم ستريسي لانهم كل نهار كيتلاقاو مع ناس جداد وكيمشيو يشوفوا عائلاتهم في الاخر ديال الجورني. دوكو ما تتعرفش الانسان واش يكون هنا زعما واخد الفيروس ولا لا. دوكو صراحه حسيت بهم، ومن هاد المنبر كنقول لكم راه نعمه تكونوا جالسين في الدار، ما عندكمش ما مبززش عليكم تمشيو لوبيتال دوزو، ولا تمشي تولدي ولا تكون كدير دياليز فيك القلب ولا فيك اي مرض اللي محتاج تتبع وتمشي للسبيطار. الحمد لله انت جالس في الدار ما كتمشيش للسبيطار. مسلمين داكور على ان ما يمكنش ليا نخرج، حسن ليا نجلس نوتر نوي في لا كلينيك بور سو ريبوزي ونخليو حتى البيبي يحضيوه عاوتاني بور اون دوزيام نوي باش نقدر انا نرتاح. حيت مشيت للدار سايي tu es face au bébé انت ما مرتاحاش مازال tu n'as pas récupéré donc ça sera catastrophe. ou avec le confinement il y a personne qui va t'aider, c'est chaud. 18h30 جات لا ساج-فام تعطيه يرتاح باسكو مسكين جوبونس يكون جاه الجوع ولو حلي بان عندي باش انا نقدر نعس هاد الليل حيتاش وقيلا 3 ايام متابعه ما كنعسش. je suis épuisée et bien évidemment نعاس من الحاجات اللي كتخلينا نريكوبيريو الصحه ديالنا وداك الشيء. الا مشيت للدار je pense pas que je vais récupérer même si j'ai de la bonne compagnie mais pourtant نبقى دايره بالي معاه. ايوا صافي هادشي اللي كاين، غادي نزيدو هاد الليله هادي. Bonjour le jour. Alors day 2 هنايا في الكلينيك كما كتشوفوا باقي عيانة، لكن الصورة اليوم بوكو بلو بوتابل على عيني فيها واش خصني ندير هكا واش كتشوفوا العظام محمرين من الداخل ماشي حمورية عادية جوبونس ديال تعصاب
شنو ولاو دايرين. بون كنهضر على هاد الكلينيك سون دير لو نو. دايرين وقت ديال بوز من ماشي بوز، وقت ديال لا فيزيت من 2 ل 3 سي صافي. كتقولك شكون يجري عندك اليوم السميه ديالو، وفاش كتوصل 2 كيعيطوا بسميه وكيدخلوا باش تخوفها مزيان. ومامتو ما يحرموش كاع دوك لي فام 100% ما يجيو عندهم حتى شي حد. على الاقل اون سول بيرسون اون فوا راه سي ديجا با مال. aujourd'hui غادي يجي عندي سليمان مع الجوج. Et tout simplement, il va m'aider à ranger mes affaires. ونمشيو بحالتنا للدار باسكو ما كاينش بحال الدار. دابا انا خارجه من الكلينيك، انا خارجين. بابي ني با كونطون، باغي يبقى هنايا. صافي صافي صافي. هي من الوحده ملي كنت كنهضر معاكم في التليفون الولاده صافي. اما فاش جينا حنا مع العشره ضاحكين ديك الساعه 10 حتى 12 وحنا كنهضروا معاها ما جاتني حتى وجع. هيا طلع لي الدم غير منين قالت لي راه ما غاديش تدخل. لقيت بغينا نهربوا. ايوا صافي مزيان داكشي. سيتي سا توت ليستوار ديال مون اكوشمون. كي قلت لكم لابد خلاصه عنوان ديال هاد الكوشمون سيتي تري ديفيسيل مي تري رابيد. شانسوز انني دازت عندي ان اكوشمون رابيد، ما توجدش بزاف اكسيتيرا، ما جلستش بزاف في تماك بوحدي في ديك لاصال اللي كنت فيها كنتوجع وهذا. مي لو مومون ديال لا بوسي دازت عندي طورتور صراحه هي هذه. مي جاني بحال جاني ربحت من واحد الجهه وخسرت من واحد الجهه. مي اللي نبغي نقول لكم هو ان ليستوار ديال الاكوشمون ديالي سنا غيان افوار مع دوطخ ايستوار، وانتم غتكونوا عارفين هادشي. مي متشوفوش غير الامور، تشوفوش غير البارتي ديال الاكوشمون ديالي الاخرى هي اللي تركزوا فيها وتقولوا حتى انا غادي طرا لي هكا وطرا لي هكا. نو با دو تو. كل فام ولو كور ديالها، كل فام وكيفاش كدوز هذيك ليكسبيريونس. حاجه وحده اللي غادي نصحكم فيها بزاف هي من غير داكشي اللي قلت لكم ديروه راه ممكن ينفعكم. با دو بانيك وجدوا راسكم انكم غاديو تولدوا بوحدكم، ما يدخلش معكم فو ماري ولا مامان ديالكم ولا اختكم ولا هذا. غادي تدخلوا بوحدكم. ساي جو لاكسبتي، غندخل على راسي وغادي نمشي واجده انني غادي ندخل. انا كنت موجده لهاد القضيه جو با بانيكي لابا، جو با ستريسي وما غاديش نبكي. يعني حاولي تكون تدخلي في واحد لا زين اتيتود. فاش كنكونوا موجدين راسنا واحد الحاجه راه كنحيدوا علينا واحد البارتي ديال ستريس. دونك وجدي راسك ماشي مشكل، غادي ندخل غادي نولد وغادي نخرج، تو تيغا بيان، كلشي غادي يدوز مزيان. هادشي اللي ندير في راسي صاي. حتى كاع الا جاوني دي دولور ولا لا دوزت اكوشمون ديفيسيل ولا شي حاجه، سافا باسي عنده واحد الوقت وغادي يدوز. هادشي اللي غادي تقولي مع راساتك غادي يدوز. ما نقدرش نقول لك انا غادي تشوفي بابا ديالك وغادي تنساي. ما غاديش تنساي، غتشوفي بابا ديالك وغادي تفرحي به وغادي تحسي براسك درتي واحد الفيكتوار وغادي تكوني فيير دو توا اكسيتيرا. ولكن اذا داز ديفيسيل راه ما غاديش تنساه. سيتو ديفيسيل ولا ماشي ديفيسيل، اكوشمون ما كيتنساش، سي اون اكسبيريونس. بالعكس انا حاولت نصور ماكسيموم باش نبقى ديما مفكره هذيك الاكسبيريونس. واخا كانت عندي ديفيسيل انا صورتها باش تبقى عندي، باش نتفكرها، خصني نتفكرها. دونك اون غرو بصراحه طولت بزاف. جو سي با كومون جو فير في المونتاج، مي جيسبر ان لا فيديو تكون واخا فادت واخا غير وحده ولا جوج ولا ثلاثه، جو سي با موا في هاد لا بيريود هادي. جو vous encourage, je vous envoie plein d'autres positifs. Et voici tout. هادشي اللي كاين pour cette vidéo. نتلاقاو في une prochaine. السلام عليكم.